السلام عليكم. اليوم مع وصفات ام تسنيم جبت لكم الكراتان تاع الدجاج وال champignons، من اروع ما يكون البنات، ساهل وفي نفس الوقت بنين. واش راح نحتاجو هنايا؟ الا درت الا ربع تاع صدر تاع الدجاج خرج لي هاد ال quantité. les ramequins راهم كبار البنات، ماهمش صغار. واش نحتاجو هنايا؟ عندي نص حبه صغيرة تاع بصل قصيتها هكا des carrés صغار، عندي شوية تاع champignons، ربع تاع الصدر تاع الدجاج، وعندي الفرماج والمعدنوس. واش نديرو هنايا؟ نجيب القدرة تاعي، ندير فيها شوية تاع الزيت، نحط هذاك البصل اللي كنا قلت لكم قصيناه des carrés صغار، نزيد عليه هذاك الربع تاع الصدر تاع الدجاج. هاوليك تحبوا تضاعفوا الكمية، ضاعفوا تاع الدجاج البنات، ونقصوا ال quantité تاع البطاطا كيما تحبوا. هنايا نحطهم على النار يتقلاو لي bien، تتقلى هذاك البصل مع الدجاج، ومن بعد نروحو نضيفوا التوابل. التوابل هنا اختياريين، واش تحبي ديري ديري. وانا هنا واش درت؟ درت شوية توابل تاع الدجاج، درت راس الاخر، عفوا، سكنجبير، شوية تاع الفلفل العكري الحار، وما ننساوش الثوم بودر، ودرت الملح. هامليك هنايا بعد ما تقلاو لي bien، ودرت معاهم الهيل البنات، انا نحب الهيل. من بعد دوك نحيه، راكم تشوفوا هذوك الحبيبات. بعد ما هنايا طاب لي هذاك الدجاج نحيه. واش ندير هنايا؟ نخلي هذيك la sauce تاعي تتقلى bien تاع البصله. بعد ما نشفت لي نزيد عليها هذوك القطع تاع ال champignons. لا توفر عندكم هذاك ال naturel، هذاك الطبيعي ديروه، الابيض هذاك ثاني يجي ما شاء الله خير من هذا. نقليوه bien حتى هو حتى يذبال لي كيما راكم تشوفوا. هاوليك هنايا c'est bon، نطفي عليه. من جهة اخرى نكون انا هنايا فتت هذاك الدجاج وقصيت بطاطا des carrés قليتها، نحط هذيك البطاطا فوق ال champignons، نحطو ثاني الدجاج. انا نروح نوجد هنايا la sauce تاعي قبل ما نحط الدجاج. واش درت هنا؟ درت صلصه الجبن، تحبوا ديروا بيشاميل ديروا. هنا درت صفار تاع حبه تاع بيض، مغرف صغيرة تاع الفارينه، شوية تاع الملح، درت كاس تاع الحليب ونص كاس تاع الكريمة السائلة. هنا البنات تحبوا ديروا بيشاميل ديروا، انا من الافضل درت هاد الكريمة تاع الجبن، تجي خفيفة مع الدجاج والبطاطا، ما تجيش تقهم. نحطها فوق النار حتى هذيك الكريمة تاعي تعقد لي. بعد ما عقدت هنايا البنات واش ندير؟ زدت لها شوية تاع الثوم وشوية الثوم بودره، وزدت لها شوية تاع الفلفل الكحل، لا توفر عندك فلفل ابيض ديري. ودرت هنا الجبن طري. نجيو هنايا نحطو هذاك نزيدو هذاك الدجاج تاعنا اللي فتتناه على الصلصه تاع الشامبينيون والبطاطا، ونزيدو هذيك الكريمة تاع الجبن. هاي اللي تجيكم خفيفة ما شاء الله، جربوها بهذه الطريقة وردوا لي الخبر. انا البيشاميل نشتيها في حوايج وحوايج لا ما نشتيش نديرها ديما لانه ثقيلة على الكريمة تاع الجبن، افضل وافضل. هنايا هام les ramequins تاعي، انا قلت لكم هم كبار، تحبوا ديروهم فرديا، تحبوا ديروا كيما نقولوا moule كبير كيما تحبي. نجيو هنايا نعمروا les ramequins تاعنا. في نفس الوقت انا كي كنت ندير ال gratin ال four تاعي راهو يسخن، نعمروهم. دوك تشوفوا البنات يجيكم مشرب ما شاء الله، ما يجيش كامل مناشف، وفي نفس الوقت قلت لكم ما يقهمش. نحط هذاك الجبن العكاوي، انا هنا توفر عندي الجبن العكاوي، تحبوا ديروا شيدار كيما تحبوا. نحطوه هنايا مع نكهته شوية مع المعدنوس، نحطو يطيب لي، نشعل عليه ثاني من الفوق يدي هذيك التحميره هذيك المليحه. هاوليك هنايا بعد ما طاب لي، انا نشتيه حمر هنايا كيما راكم تشوفوا. بعد ما طاب دوك نحل لكم تشوفوا هنايا داخل الشكل تاعو من الداخل. هاوليك شوفوا كيفاش يجي، شهيتكم في الجنة. قلت لكم ما يجيش كامل ناشف. ما بقى لي في الاخير الا نقول لكم تبقاو على خير، نلتقي في وصفه اخرى. سلام.